المهم البنات، هانتوما ساليت دابا، وجدت الخضرة كامله، وجدت داكشي اللي غندير في الطاجين، والحوت ها هو ترقد، راه شراب العطريه، خليته شحال من ساعة في العطريه والحامض والثومه. عندي هنا هانتوما الفلفله حلوة مقطعه tranches، عندي جوج فلفلات حلوين، عندي جوج مطيشات مقطعه نتوما tranches، وعندي هنا قزبر والمعدنوس قصاه، وهنايا الحامض والحار تشنشيط، وهنايا موجودة بطاطا وخيزو مقطعاهم وغسلاهم. دابا هانتوما الطاجين، انا البنات كنقول لكم كنفرش فيه، ما بغيتيش الطاجين يتحرق لك، كنفرش فيه فلفله حلوة ومطيشه لتحت، كيطلقوا واحد la sauce وكيجوز. شو هادي قداش كيطلقوا واحد la sauce في الطاجين لتحت وكيجيو معلكين، والطاجين ما كيتحرقش لك ما والو. انا ديما الطاجين كنفرش فيه بحال هكا، ومطيشه وفلفله حلوة. نبان لكم البنات صافي، وغنخلي ما ندير في الفوق شوية. ها هي مطيشه وفلفله، تخوي هاد الزريعه ديال المطيشه قوية الطرونشيت، نزوق بهم من الفوق. فرشت فيه الفلفله والمطيشه من تحت. بسم الله، غندير ليه خيزو بحال هكا. درت 4 الخويصوص. توحشت الحوت، خرجت الصباح قلت نشوف لقيت الحوت نجيبو، ندير لهم طيطه من الفوق هكا، هكا طونشيات. انا كيعجبني الخيز مع الحوت في الطاجين ولا في الطاجين، وبناتي كتعجبهم البطاطا. وصافي قوت الخضرة، قوت الحمود، معليش شريت كامل. ودابا غنجيب الحوته، غندير هادي نحطها هكا. وندير حدا الفوق بحال ما هكا. درت جوج حوتات، راه ما كبارش راه صغار البنات، كيبان لكم درت فيه جوج حوتات خالفتهم ياك. وهادشي راه خليته نبغي نقليه، غنقدر نديرو في اما غنقلي منو غنديرو في بلاستيك وندخل الثلاجة بعطريه وداكشي، غادي غير نجبدو ونخرجو نطيبو شراب بعطريه وكلشي. ودابا غنجيب التوابل اللي غندير، ناخذ هذا غندير فيه واحد المعلقة ديال الخرقوم هكا، معلقه ديال البزار، شوية الكمون، كل معلقه ديال الكمون، هذه فيهاش المقطع دي. معلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال التحميره. الحوت راه فيه العطريه وفيه الثومه وفيه الحامض، فيه كلشي، غادي على حسب الخضرة ياك. غندير معاهم شوية الخل هكا، مليحة، مقوش الملحة حيت الحوت فيه الملحة. غندير الزيت، بسم الله. درت التوابل كاملة، درت الملحة والزيت وشوية الخل، خلطتهم هكا مزيان. غندير المطيشه هكا. فلفله حلوه، ايوا طاجين. عرفتي واحد الريحة مع الحوت معطر، بقى كيترقد في الثوم والحامض، فيه واحد الريحة اللي من الزينات البنات والله. دابا هكا سالينا، نجيب هاد العطريه صايبت باش غتنزل الخضرة. ما ديري لا ما لا والو، نقص البوطه على حدها، راه فيه فلفله كتطلق الماء، ما كتطلق الماء، خيزو كيطلق الماء. غنقص البوطه على حدها وما غندير فيه لا ما لا والو، غادي يطيب في la sauce ديال الخضرة. حيدت الحوامض بحال هكا، ندير هكا بسم الله. هاد الفلفله نحيدو لها بالزيادة ديالها. هذا الحار يا اختي، نزيد الحار. دابا غندير واحد شوية ربيع. ايوا اختي اللمسة الاخيرة، الزويتينات حمرين، مبقاش عندي الزيتون بزاف، داكشي كان عندي درتو. ها هو الطويلين، شوفي كيفاش كيبان يا اختي. ايوا مسامحة اللي الا شهينا شي واحد وشي وحده كتوحم شي حاجة كنطلبوا المسامحة ولا القسم. كنبغي ن partager معكم، ولفت ن partager معكم شنو كندير غدايا ولا عشايا، ولا ولفت ن partager معكم تشوفوا شنو كدايره. بارطاجيت معكم اليوم الطويجين ديال الحوت. نتمنى من الله يا ربي يعجبكم. غنشعل عليه البوطه ونقص البوطه على حده ونخليه يطيب في la sauce ديالو، ما غندير فيه لا ما لا والو. بسم الله. هنا ونتمنى من الله يا رب يعجبكم الفيديو، وما تنساونيش من ال partage مع العائلة والاصدقاء، ومن commentaire، شي commentaire زوين بحالكم. ومن غير دابا غنوريكم كيفاش جا. دابا غنصاوب واحد الشليضه salade marocaine. خليت واحد نص مطيشه هنا مع ماتش عندي كبيرة، هي خليت نص هنا، وعندي واحد الخيارة ها هي، غندير معاهم بصيله ونصايب شليضه. من غير الطاجين غنوريكم كيفاش جا.